وزير البترول النيجيري يحل بالجزائر للمشاركة في اجتماع هام حول مشروع أنبوب الغاز العابر للصحراء. لا راه ماشي الجزائر ما عندهمش الغاز، لا لا، راه الغاز ديال الجزائر اللي ماشي ديالهم. تقول لي كيفاش؟ نقول لك ها انت اسمع، بنادم عنده الغاز والبترول وغادي يعاون واحد الدولة أخرى باش تصدر البترول، وهو أصلا راه عنده البترول خاصو. وتقول لي البترول ديال الجزائر ديال من؟ ديال فرنسا. اللي قال لهم راه منا هي فرنسا، راه الوارث الشرعي ديال الجزائر هي فرنسا. خص فرنسا دابا تموت عاد الجزائر تورث. دابا بيت غنسولكم دابا، واخا انا شوية ما فهمتي، شوية ما تنفهمش، ولكن تنبي الناس يفهموني. دابا انت عندك بترول وغاز، يعني الاولى انك تبيع ديالك هو الاول، وشي واحد ما يجيب بترول وغاز غادي دير ليه العرقله باش ما يزاحمكش. دابا هاد الناس جايبين بترول وغاز باش يدوزوه عندهم باش يصيفطوه لاوروبا. في نظرك انت علاش؟ ما عرفتيش. هما راه يبيعوا الجزائر كاملها يبيعوها، المهم المروك ما يصدق ليه والو. اش دخل المروك؟ انا غادي نشرح لك. المروك جايب الغاز منين؟ جايبو من نيجيريا، من نيجيريا. وغادي يدوز على كاع دوك الدول ديال الساحل مرورا بالصحراء المغربية اللي استعمرناها، وحطينا فيها الدرون واللي دوا ترعفوه. وديك الساعة منين غادي نجيبو حنا الغاز؟ واخا الجزائريين تيصحابونا حنا تنحلمو، اسيدي حنا تنحلمو، ياك تنحلمو، خلونا نحلمو اصاحبي، نتوما مالكم؟ حنا دابا تنحلمو. وعلاش جايبوه البترول والغاز؟ باش يزاحمنا به في اوروبا. ياك الغاز ما غاديش يصدق اللي غنجيبو حنا من نيجير، من نيجيريا. وعلاش نتوما مزاحميننا؟ واش عندها شي تفسير؟ ياك ديالنا حنا اللي جايبين من نيجيريا، فاشل ما غيصدقش. نتوما علاش كتجريو النيجر باش تزاحمونا؟ ياك حنا ما غاديش يصدق لينا. المهم نكملو داكشي علاش هما دابا داكشي علاش المغرب دابا غادي، ياكم عارفين حنا السياسة ديالنا ثقيلة ورزينه وما كنكثروش قوة التصاور وقوه داكشي في صامت كان داكشي. المهم غادي نجيبوه للمغرب ان شاء الله الى يسر الله. ومني غادي نجيبوه حنا للمغرب، شكون هو الحليف اللي كسب الثقة ديال العالم كاملها؟ واش الجزائر ولا المغرب؟ بطبيعة الحال المغرب. شكون اللي هو قوة اقليمية؟ شكون اللي هو رائد في الصناعة ورائد في بزاف ديال الحوايج في افريقيا؟ المغرب. يعني ملي غادي نجيبو الغاز راه العالم غادي يجي للمغرب باش يستافد الشريف من الغاز. اذا الجزائر غتضر، ما هي غتبيع ديالها، ما هي غتبيع ديال النيجر. علاش؟ المغرب هادشي بسياسته قبيحة شي شوية. الشريف السياسة ديالنا قبيحة شي شوية تنعترف بها انا. علاش ما كنكثروش الكلام وقوه الشعارات وقوه الاوهام؟ حنا مملكة الفعل، علاش مملكة الشعارات؟ حنا كنصدمو بنادم بالفعل، ما كنصدموه بالشعارات. طيب اسيدي، الجزائريين كيشدو الصف على الغاز وعلى البترول، ياك هما عندهم غاز وبترول. ما فهمتش دابا انا، عندهم غاز وبترول وغادي يصدروه لاوروبا وهما نيت راه محتاجينو، وجايبين عاوتاني واحد اخر من النيجر باش يزوجوه للجزائريين. دابا انا دخت اخوتي في راسكم، وحتى راه جوج غازات غيدوزو جوج بترولات والشعب باقي كيشد الصف، فهمتي؟ دابا ما دابا راه تاني نتعمق معاهم، ولكن كنلقى راسي غا تنخربق. هما راه ديالهم ما استافدوش منه، غيجيبوا واحد اخر ومساكن باقي في الطابور، حيت راه خصكم هذا راه ماشي هذا. راه كاع اللي كتلقى عند هذا ماضي راه ما تيدير والو. ما الا كان هذا ماضي راه كيوصل مولاه لأبعد نقطة. نتوما ما غتفهموش هادشي.